السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا مزيانين، كنتمنى تشتركوا في القناة. اليوم جيت نشارك معكم هاد الشلاضه اللي كتجي اكثر من رائعة وبمكونات بساطين. عندي معكرونه مسلوقة، كنزيد عليها شوية ديال الابزار وكذلك شوية ديال السحتر. السحتر كيعطيها واحد اللذة بوحده. كنزيدو الزيتون مقطع والحمضه مصيره مقطعه، البيض مسلوق والمايز كيف ما كتشوفوا معايا، والتون كنزيدوه بالزيت ديالو بكل شيء. ممكن تزيدوا معاها فرماج، ممكن تزيدوا معاها اي حاجة بغيتو. انا كنضيف الكمية د مايونيز وكنخلط مزيان بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معايا. كنتمنى ان نكون خفيفة على القلب ديالكم، ما نكونش كنطول عليكم في الفيديوهات. هنا كنزوقها باي حاجة بغيتو تزوقوها ولا تخليوها غير هيداك. مثلا اذا كان ماجي عندكم شي واحد بغيتو تزوقوها راه كتزوقوها، كتجي راقية جدا. كنشكر اي واحد وصل الفيديو حتى لهنا. ما تنسوش تدعموني باشتراك و like وشي تعليق.